واه. صباح الخير. صباح الخير خويا. سكتي بنا سيارة اليوم؟ سيارة شيري. شي فيها موتور؟ 1.6. الله يبارك، شحال ماشية؟ ما الله ما 10 94، 224. 224. شي فيها l'accident؟ شي ما فيها؟ شي فيها صبيغه؟ شي ما فيهاش؟ فيها ال A3 قدامك. A4. شو سمعتي يا سوق اليوم؟ 70. والبيع ان شاء الله. ماشي بعيدة. معليش، قلنا رقم الهاتف. 07 76 37 89 56. بارك الله فيك، شكرا، الله يجيب السوق. خوتي، السيارة من نوع شيري، سيارة من نوع كما قال صديقي، سيارة من نوع شيري هنا في سوق السيارات بمدينة تيارت، l'année 2009، 1.6. هذه ما فيهاش الغاز. خير. شاك جايب لنا سيارة؟ لا. لادا break. break. شي فيها la chaîne plastique؟ لا، حديد. حديد. شو سمعتيها؟ مازال على باب ربي مازال. وبرا؟ ما عطاوني 30. والبيع ان شاء الله. البيع مازال، الشاري ما عند الشاري. معليش، قلنا رقم الهاتف. 06 71 92 48 62. بارك الله فيك الحاج، الله يجيب السوق. سيارة لادا راهي معنا دائما سوق سيارات بمدينة تيارت، تشكيلة متنوعة من السيارات من أقل سعر إلى أعلى سعر، كل واحد وش يبغي. المعلومات كاملة راهي فيديو تصوموا لها. لادا دائما لادا معنا. شي فيها موتور؟ ال neuf DTI ملبسة. شو سمعتيها؟ عطاوني 152. والبيع ان شاء الله. مازال شوية. معليش، بالميت هكا فوق 160 هكا؟ فوق 170 إن شاء الله. ان شاء الله. قلنا رقم الهاتف. 07 92 26 80 26. بارك الله فيك خويا. اذا السيارة من نوع ميغان، قال لكم مولاها ملبسه، فيها موتور un 9 DTI. تساميني. قول. صباح لي. الخير. صباح الربح خويا. شك جايب لنا سيارة؟ 18. Type deux ولا؟ لا، la base. شو سمعتيها؟ 66. والبيع ان شاء الله كتب ربي. البيع راه عقبه 80 ان شاء الله الا كتب ربي. قلنا رقم الهاتف تاعك. 06 98 7 7 98 87 47 74. عاود لهم الرقم ما تغلطش. ايوا، 06 98 87 47 84. بارك الله فيك. بارك فيك. خاوتي، السيارة من نوع رقم الهاتف تاع ال 18 راه هضر مولاها، راه قال لكم رقم الهاتف تاعو، عطاكم كامل التفاصيل، اتصلوا به. لاباس، شك جايب لنا سيارة خويا؟ R vingt يا خويا. شي فيها يا موتور؟ موتور A huit. الله يبارك. دارك فيك. شي فيها صبيغه؟ شي ما فيهاش؟ فيها خويا ريتوشات، فيها peinture. شي سمعت فيها اليوم؟ غير في 60 خويا. والبيع لك كتب ربي. مازال ان شاء الله. معليش، قلنا رقم الهاتف. 07 76 92 26 35. بارك الله فيك خويا، الله يجيب السوق ان شاء الله. خوتي، جا بسم الله. بسم الله. صباح الخير. بخير. شك جايب لنا سيارة عمي؟ 305. شاف فيها موتور؟ بيجو. BX؟ بيجو. شحال سمعت فيها اليوم؟ ما سمعناش ولا 56. والبيع؟ بيع عند 60. معليش، قلنا رقم. 06 64 02 09. زيد عاود لنا الرقم. 06 64 38 02 09. بارك الله فيك. خوتي، السيارة قسم لها البيع. السعر والمعلومات على السيارة راه في الفيديو، اتصلوا مولاها. راه معنا 305، هذه l'année 85، دائما سوق سيارات بمدينة تيارت يوم الجمعة. صباح الخير. صباح الخير. شك جايب لنا سيارة خويا؟ لادا. الله يبارك، شي فيها موتور؟ فيها la chaîne plastique من الكبير. الله يبارك. شو سمعت فيها؟ سمعنا 30. والبيع لك ربي ان شاء الله. البيع مازال من عاد شاري. ايش قلنا رقم الهاتف؟ 06 96 11 92 17 تيار. بارك الله فيك خويا، الله يجيب السوق. خاوتي لادا la chaîne plastique ايوه.